السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. توجور معكم سيسبونسيون مراد سيسبونسيون. خوتنا عندنا الطويوطا هذه ربي يبارك، ياريس سودو نوفيلا. ليسونسيال ما عندوش بزاف ملي عاود لي بلاك دو فرا البارح ولا البارح. ليسونسيال وقع له تصفار هكذا، تسمى كاين بزاف. كاين صح كي تعود لا ماتيير عيانه دير لك تصفار، وكاين حاجه واحده اخرى ثاني خوتنا اللي عنده تصفار في الفريناج. تبعوا معنا الفيديو. روح دير شد لي هذا التليفون. جبت شويه روح تبعوا معنا الفيديو. الحاجه الاولى خوتنا راكم تشوفوا فيها، راه عنده قلت لكم يومين ملي دار عاود لي بلاك دو فرا، ما نقاو لي زاكس وما داروا لهم لاكريس. هذه حاجه لي طاب الاولى. اي واحد ينحل لي بلاك دو فرا ينقل لي زاكس ويدير لهم لاكريس طريبيه. هذه لي طاب الاولى نهضروا عليها. الحاجه الدوزيام خوتنا، شوفوا واش الحاجه الدوزيام. شوفوا خوتنا، نعطي لكم البلاكه وانتم حكموا. راك راني فتحتها معاكم لايف ياك. ايوا تبعوا معنا خوتنا. شوف هي وين اللي راهي دير لك في التصفار. تشوف برك نشد هذيا. تبعوا معنا. شتوا الحاشيه هذه. هذه هي اللي دير لك التصفار براسك. هي وين تسمى. واش قصدي لازم الحاشيه تاع الديسك هذه اللي راكم تشوفوا فيها. هي وين الحاشيه تاع الديسك هذه خوتنا. اذا عندك في الطوموبيل تاعك لازم شوف وين تتراصى تولي تحك لك هنايا. تحك هنايا في الديسك تاعك. هي تسمى واش يلزم هنايا. يلزم ماذا بيك كي تنح لي بلاك دو فرا لقيت الحاشيه تاعك كيما هكذا. واش يليق لك تدي التور لي ديسك تاعك عند التور، يضرب لك ليهم مسحه خفيفه. يا ينح لك الحواشي هذو اللي راك تشوف فيهم الحواشي هذو ينحهم، ولا اذا عاد بزاف فيه الزيقات هنايا لازم تضرب له مسحه عند التور هكذا. شوفوا تبعوا معنا البلاكه هذه. واش راكم تشوفوا فيها البلاكه هذه. شوف البلاكه ماهيش مادابتيه مع الديسك بيا. شوفوا كوتي اللي هذا اللي من شد لي التليفون باش نفهمهم زوجيتين. شوفوا تبعوا معنا. هاي البلاكه الكوتي التحتاني هذه كانت تفريني غير بالكوتي التحتاني هذا. الكوتي الفوقاني هذا هاو مازالو جديد. هاو تسمى هنا البلاكه ماهيش مادابتيه مع الديسك بيا. تسمى اوبليغاتوار دير لك تصفار خوتنا هكذا. هذه هي المعلومه خوتنا. ان شاء الله كنا نفعناكم وتهلاونا في رواحكم، وانتم ما عليكم غير دعوه الخير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.